إن هدف كل حركة ثورية هو توفير جميع الظروف للقيام بالعمل الذي يؤدي إلى الحرية. ملخص كتاب المختصر في تاريخ الثورة الجزائرية من عام 1954 إلى عام 1962، تأليف زهير حداد، بصوت ماهر الآغا. من الذي أشعل شرارة الثورة الجزائرية الكبرى؟ يروي هذا الكتاب إن هدف كل حركة ثورية هو توفير جميع الظروف للقيام بالعمل الذي يؤدي إلى الحرية. ملخص كتاب المختصر في تاريخ الثورة الجزائرية من عام 1954 إلى عام 1962، تأليف زهير حداد، بصوت ماهر الآغا. من الذي أشعل شرارة الثورة الجزائرية الكبرى؟ يروي هذا الكتاب الأحداث المهمة للثورة الجزائرية منذ بدايتها عام 1954 وحتى الحصول على الاستقلال بصورة تسلسلية مختصرة للأحداث، وكيف استطاعت الجزائر بعزيمة الثوار وتضحيات شعبها أن تحقق الاستقلال مرورا بكل المراحل، بدءا من تقسيم البلاد إلى 6 مناطق وتتبع التطورات فيها وإعلان انطلاق الثورة بتخطيط من محمد بوضياف أحد أوائل مؤسسي اللجنة الثورية، ثم استجابة الشعب لنداء التحرير وتكاتفهم مع الثوار لإنجاح سير العمليات مرورا بكل الصعوبات التي واجهها الثوار في طريقهم إلى الاستقلال. تعرف على عظمة الثورة الجزائرية وعلى أبطالها الخالدين من الألف إلى الياء. الفصل الأول: نجح الثوار في تحقيق انطلاقة قوية في بعض المناطق بينما تعثر رفاقهم في مناطق أخرى. قام محمد بوضياف عام 1954 بالاتصال بعدد من المناضلين التابعين لحزب الشعب بعد فشل مساعيه في توحيد صفوف الحزب، وتم الاختيار بينهم بالمشورة من سيمثل مناطق البلاد، وكانت إمكانيات الثوار غير كافية، إلا أن عزيمتهم كانت سببا في استعجال قيام الثورة. وتم عقد اجتماع قرروا فيه تعيين بوضياف منسقا للثورة وتقسيم الجزائر ل6 مناطق وتعيين مسؤولين على هذه المناطق باستثناء المنطقة السادسة. ونفذ المناضلون في ليلة الهجوم الأول عدة عمليات ونصبوا الكمائن، فقام العدو جراء تلك العمليات بحل حركة الحريات الديمقراطية والقبض على القادة المركزيين، واستنفرت قواته في الجزائر. ثم تطور الوضع في المناطق ال5 المتفق عليها لتكون نواة الثورة على النحو الآتي: كانت الثورة أكثر نجاحا في المنطقة الأولى بسبب العدد الكبير للمناضلين وجودة أسلحتهم، ونجحوا في المنطقة الثانية بالرجوع سالمين بكميات معتبرة من السلاح. أما في المنطقة الثالثة فقد نفذوا عدة هجمات تمكنوا فيها من قتل عدد من أفراد الجيش والاستيلاء على عدد كبير من الأسلحة، وتم تنفيذ عدد من العمليات في المنطقتين الرابعة والخامسة، ولكن دون أن تحقق الأهداف المرجوة منها، مما أدى لإلقاء القبض على بعض المناضلين وتنفيذ حكم الإعدام فيهم. وعززت السلطات الاستعمارية قواتها وفرضت حالة طوارئ في الجزائر، لكن الوضع لم يبقى على حاله، ويعزى ذلك إلى ذكاء المقاومة كما ستكشف الأحداث الآتية. الفصل الثاني:
ازداد سعير الثورة، مما قاد الفرنسيين لعزل السكان والإفراط في عمليات القمع والترهيب. بعد نجاح العمليات في المناطق الثلاث الأولى، انتشرت الشائعات والتصريحات غير الرسمية من الجانب الفرنسي، والتي أظهرت عدم وعي الحكومة الفرنسية بما يجري، مما دفع الثوار لتكثيف عملياتهم العسكرية. واقترح المناضلون تجنيد المدنيين حتى يتأكد العدو من أن الشعب يساند الثورة. في المقابل، نفذت القوات الفرنسية عمليات واسعة من القمع، وسيق عدد كبير من المدنيين العزل إلى الإعدام كردة فعل بعد تكبدها خسائر كبيرة برهنت على قوة الثورة. وبادرت الولاية الثالثة لعقد اجتماع لتعيين قيادة جديدة وتقييم احتياجات الثورة، وسمي الاجتماع فيما بعد بمؤتمر الصمام، وانتهى بالموافقة على وثيقة تضمنت إحصائيات وأعداد المناضلين والأسلحة في كل منطقة. تم عقد اجتماع آخر بحضور الرئيس التونسي بورقيبة وملك المغرب محمد الخامس و4 من وفد الخارج وممثلين من الحكومة الفرنسية دون علم لجنة التنسيق والتنفيذ، إذ قامت السلطات الفرنسية باختطاف الطائرة عند وصولها إلى الجزائر واعتقال الوفد الجزائري، ما أحدث أزمة كبيرة بين الدول الثلاث المشاركة في الاجتماع، وكثرت الاشتباكات والكمائن من قبل الثوار، الأمر الذي دب الرعب في قلوب القوات الفرنسية ودفعها للقيام بقمع وحشي أدى إلى عزل السكان وتشريدهم. وكان الإضراب رد فعل الشعب الجزائري الذي كبدهم خسائر كبيرة، كما سيوضح الفصل القادم. الفصل الثالث. امتدت فترة الإضراب الشعبي الجزائري ل8 أيام، شهدت عددا من الاعتقالات والإعدامات القاسية. شملت الثورة الجزائرية كل أنحاء البلاد بعد إعلان الإضراب الشعبي، مما أدى إلى هلع السكان الفرنسيين وقيامهم بتأسيس ميليشيات للانتقام. في المقابل، كانت حكومتهم تقوم بأبشع عمليات القتل والتشريد، إذ لم يتبقى أمام جبهة التحرير إلا مواصلة عملياتها العسكرية للفت انتباه العالم لما يحدث في الجزائر من جهة، والضغط على فرنسا من جهة أخرى. وتواصل الإضراب الشعبي الجزائري على مستوى الوطن كله لمدة 8 أيام، لكن الجيش الفرنسي قام بداية من اليوم الثاني بحشد 10,000 جندي لتكسير أبواب المحال التجارية وإتلاف ما فيها وإرغام المواطنين على العمل قسرا، عدا عن الاعتقالات العشوائية التي قام الجيش بتنفيذها. وعلى الرغم من الأضرار التي أصابت التنظيم، إلا أن نتائج الإضراب كانت إيجابية، حيث ناقشت الأمم المتحدة القضية الجزائرية ووافقت على لائحة تأمل فيها بتدويل القضية، وهو ما يهدف إليه الإضراب. فيما بعد، لجأت القوات الفرنسية إلى تنفيذ اعتقالات وحشية لتغطي عجزها أمام المقاومة، وقامت بتعذيب الفدائية جميلة بوحيرد والحكم عليها بالإعدام، ما أثار اشمئزاز الرأي العام وخلق ضجة إعلامية عالمية، ودارت معارك بين الطرفين، مما جعل المجلس الوطني للثورة يبدأ اجتماعاته كما سنرى في الأحداث القادمة. اقتباس: جذور الثورة الجزائرية ترجع أولاً إلى طبيعة الشعب الجزائري الحر الذي يأبى الخضوع للأجنبي المحتل لبلاده، كما يشهد بذلك تاريخه العميق. الفصل الرابع. نشبت الخلافات بين أعضاء لجنة التنسيق، وبدأت الحرب النفسية على الشعب الجزائري. تقرر عقد اجتماع بهدف دراسة الوضع العام للثورة بعد التقاء أعضاء لجنة التنسيق والتنظيم في مدريد، واستدعوا المجلس الوطني للثورة، ونشب بينهم صراع عنيف حول قرارات مؤتمر الصمام، وقرروا التراجع عن القرارات التي تتضمن أولوية العمل السياسي على العسكري،
وتعيين لجنة تنسيق وتنفيذ جديدة. واجتمعت اللجنة الجديدة وأصدرت بيانا مفاده أن الحرب والمفاوضات هدفهما الاستقلال، إلا أن هذا التنظيم الجديد لم يستطع أن يكتسب السلطة اللازمة للسيطرة على النشاط العسكري. امتازت هذه الفترة بمعركة البترول، إذ اندلعت موجة من العمليات ضد مراكز شرطة العدو ومواقع أخرى بعد قرار اللجنة بفتح جبهة جديدة، الأمر الذي ألزم السلطات الفرنسية بتجنيد قوات لحماية المراكز الحساسة. وتزايد الإجرام الفرنسي حتى قامت 10 طائرات حربية بدك قرية سيدي يوسف بأطنان القنابل في وقت اجتماع الناس عند سوق شعبي. وقامت في المقابل حملة إعلامية عالمية نددت بهذا العمل الوحشي، وانتشرت مظاهرات حاشدة في فرنسا بدعم من الجنرال ماسو تطالب بإسقاط الحكومة الفرنسية. ونجحت الثورة في إسقاط الجمهورية الفرنسية الرابعة، وأصبحت فكرة وجود حكومة جزائرية مؤقتة قابلة للتطبيق. اعترفت جميع الدول العربية بالحكومة الجزائرية المؤقتة، وتوالت الاعترافات باستثناء الدول الأوروبية نظرا لعلاقتها مع فرنسا. وعلى الرغم من ذلك ظهرت صعوبات وحركات تمردية في بعض الضباط اعتبرتها الحكومة الجزائرية مؤامرة، فألقت القبض على العقداء الذين بدأوها وحكم عليهم بالسجن بتهمة التآمر على الثورة. وبعد مدة تفاجأ جيش التحرير بالمخطط العسكري الذي نفذه الجنرال الفرنسي شال بهدف تفكيك جيش التحرير، فسارع قادة جيش التحرير لتغيير نظام الجيش لإرباك العدو ومنعه من تحقيق أهدافه. من جهة أخرى قام المناضلون بعقد اجتماع ثان للمجلس الوطني للثورة، فما هي أهم قراراته؟ الفصل الخامس: أبدى الرئيس الفرنسي رغبته باعتماد الحل السلمي. بعد فشل مخطط شال اقتنع الرئيس ديغول بأن الحل السياسي هو الأسلم، وهذا ما دفع الفرنسيين للتمرد. وكانت زيارة الجنرال ديغول للجزائر تهدف إلى الاتصال بالشخصيات المدنية والعسكرية الجزائرية. كما اندلعت بعد زيارته مظاهرة الغلاة التي قام بها الفرنسيون، ونتج عنها اشتباكات عنيفة نكلت بالمسلمين. قامت بعدها مجموعة من الشباب الجزائريين بضرب الفرنسيين مرددين شعارات الاستقلال، وأثرت هذه الأحداث على المفاوضات، وكانت بمثابة نكبة كبيرة للجيش الفرنسي. ذلك ما أدى لضرورة عقد اجتماع خاص بعد توقف المفاوضات يهدف للنظر فيما يجب فعله بعد ظهور تيارين متضادين. يرى الأول ضرورة التمسك بالوحدة الوطنية، بينما تنازل الثاني عن قضية الصحراء الغربية المختلف عليها مع المغرب. وبعد توقف المظاهرات طغى نشاط المنظمة السرية للجيش الفرنسي، وتمادت في أعمالها الإجرامية ضد المسلمين. وقام المناضلون بتتبع أعضاء هذه المنظمة الإرهابية وتوجيه ضربات قاسية لهم حتى أرغموهم على المفاوضات. أدت هذه الأحداث لمغادرة الجالية الفرنسية للجزائر تاركة أملاكها وراءها. بعد ذلك صرح الجنرال ديغول برغبة فرنسا في وضع حد للحرب، ثم أعلن الرئيس الجزائري من خدة وقف القتال، وامتثل جيش التحرير للأمر بصورة مطلقة، وامتلأت الجزائر بالأعلام احتفالا بالاتفاق. ثم وقعت خلافات بين الحكومات وأعضاء أركان الجيش، ما استدعى انعقاد اجتماع خامس للمجلس الوطني للثورة، أفضى لعدد من الخلافات التي سنتعرف عليها لاحقا. الفصل السادس: استقلال الجزائر بعد حل خلافات المجلس الوطني. وافق المجلس الوطني للثورة على دراسة مشروع تعيين قيادة جديدة بطلب من الحكومة المؤقتة، وأصبح يطلق على القيادة الجديدة اسم المكتب السياسي. وبعد اجتماعهم الثاني أعلن رئيس المجلس عن فشل اللجنة لأنها لم تتمكن من وضع القائمة المطلوبة منها، وتمت المطالبة
بتعيين لجنة جديدة، واحتد النقاش، مما اضطر الرئيس لرفع الجلسة، إذ لم يتمكن المجلس من الاجتماع مرة أخرى بعد إمضاء رئيس المجلس والأعضاء على وثيقة عجز. ذلك ما أدى لأزمة بين الحكومة المؤقتة وأعضاء أركان الجيش. وبعد هذه الأزمات تم التصويت على استقلال الجزائر، وكانت نسبة التصويت بنعم تساوي 99.59%. وفي 4 يونيو اعترفت الحكومة الفرنسية بصفة رسمية باستقلال الجزائر، وقام الرئيس بن خدة مع فرق من جيش التحرير باستعراض ضخم في شوارع الجزائر مع فرق من جيش التحرير للتعبير عن فرحهم بالحكومة المؤقتة والاستقلال. ثم بدأت مرحلة جديدة للجزائر بعد موافقة بن خدة على تسليم السلطة إلى المكتب السياسي في تلمسان. فقرة بارزة من الكتاب. ومما يلاحظ أن مبدأ القيادة الجماعية هو محور أساسي في مسيرة الثورة، وبدونه يصعب فهم هذه المسيرة، ويصعب كذلك إدراك سر نجاحها، وهو ما جعل بعضا ممن كتبوا وحاولوا أن يؤرخوا للثورة أن ينسبوا هذا النجاح للشعب بصفة مبهمة أو لديغول بدون مبرر، ثم يتساءلون كيف نجحت هذه الثورة وكل شيء يوحي بفشلها. والحق أن هذا المبدأ، القيادة الجماعية، هو الخيط الذي يربط بين الأحداث التي عرفتها الثورة والتي جعلتها تستمر وتنجح رغم الأزمات المختلفة. الخاتمة. رغم انتهاكات الجيش الفرنسي المحتل وما قام به من قتل وتعذيب وتشريد ومختلف الاعتداءات بحق الشعب الجزائري، إلا أنه استطاع بصموده وإرادته وشجاعة مناضليه أن يصمد في وجه المحتل وأن ينتزع حقه في الاستقلال عنوة من يدي العدو الغاصب. وكما ذكر مؤلف الكتاب، فإنه ليس في الثورة أمر ينسب لشخص بعينه، بل يعود ذلك للتشاور والنقاش الذي أفرز الاتجاه الأصلح. إن استقلال الجزائر كان نتيجة للعمل الديمقراطي البعيد عن العروشية والحزبية، وتغليب مصلحة الوطن على مصلحة الجميع، مما قاد الشعب والجيش إلى تحقيق التحرير الوطني.